مدايد زحمة وجاب قلبي الناس ما يحبوه وجاب. هيا شغال ورانا شغل. نديرو حلقة ثانية. عندك جيلاتو بالشوكولاتة عمو. هيا ذي البقري وذي العلوش. خلي خويا عندك، خلي هاتوا نرجع. ايش نتاعك؟ ايش نتاعك يرحم والديك. ايه لا شكون الدين هذا؟ شكون الدين؟ لا شكون حق ديما لهنا؟ شكون ديما؟ شكون حق ديما لهنا؟ حماس. اش تبي عمو؟ شنو اش تبي؟ هز بهيمك علي. ياك البهيم. هز البهيم. اش دارك هو؟ اش دارك؟ يا ودي حانوت لما انا روحي لهنا الراجل خلاه ومرته الحم خلاه ومشى. خلاص ما تعصبش. لا بديت نعصب انا صاير. يرحم والديك. انا رايح. مع السلامة عمو. مع السلامة. ما عادش تحطوا لهنا. هاي سيدي هاي. بس ما عادش نخدموا نحن لهنا، حطينا الباي، حط الباي هنا. حط واحد. مع السلامة عمو. مع السلامة، روح مع السلامة. عمو ما تعصبش. عصبت انا كثير، برا عز حمارك. خلاص عمو خلاص. من بكري ودي تقول لي خلاص هز حمارك يرحم والديك، خليوني لهنا يا ودي حبيت محمد باي ولا محمد علوش. الحمد لله. هز حمارك عشوائي يرحم والديك. هذا هاي بها يسلم ورينا نروحوا في البهايم، ما عادش حد لي بهم انا يا اخوي. هيا عشوائي هز بهيمك يرحم والديك. مع السلامة يا عمو. مع السلامة، هز حمارك يرحم والديك على شكة، هز حمارك. أنا رايح يا عمو، أنا رايح. هيا بلا روح روح أنا ماشي يا عمو، أنا ماشي. يا عمو امشي هز حمارك عليا باش نبيع محمد هايل. أعوذ بالله من الشر الرجيم، أعوذ بالله من الشر الرجيم. عمو هاني ماشي. منين بهيم؟ هاو الحم علوش، هاو علوش قدامك، هذا بهيم تزيد قدامك. سايبه بيه الحم اخوي، ما عادش بيا يا اخوي، ما عادش بيا برا اخويا رايح، ما عادش بيا. ايش ما عادش بيا برا الحم تاعك. هذه بابي اخوي، ما عادش بيا. برا عاش ولدي وين وين جايب البهيم هذا لهنا؟ وين هذا؟ يا ولد. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل اخوي. كيلو علوش خويا. الله يبارك، واحد يبارك. هاك علوش. لا علوش، هاي وين علوش تحليل. شو الحال عمو؟ شو الحال يا عمو؟ يلا بهيمك يا لا لا يا ودي ما بني في شيء كيف هذا برس يا يا علوش عمو قدها الفنانة. انت ايش بعد بهم بعد بهم. قالوا انت ايش عليه تعمل؟ ايش عليه بهم؟ سياخ واحدة عمو. بيكون خلصنا نافس في الناس. كعبة برجالك ليها. ما تمشي رجال. تبي فواكه يا كارلو. سلام. قلت له شغل اللي فيه الفرق. انت بهم. انت بهم. تعال كمل. كمل يا شنو؟ يبي فراولة. أنا فراولة شكلها سلعة كل شيء. قلت له ما تحركش جنبي. فهمنا؟ هنشوف. تم عمو. هيا شكله وأنا شغل. عمو. جايبك ليا شنو؟ باش نقعدوا نلعبوا. لا يا اختي في خبر. هيا شنو دقيقة دقيقة شنو دقيقة؟ عمو عاود احسب لي يا عمو. احسب لك. كمل لي انا بعد. قداش احسب لي يا عمو احسب لي. لا خلينا نحسب له يا عم طيب هيمك وين؟ عايشك نقعد ليا بيك. مربوط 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 هذيك. كيف شنو هي؟ عمو دني الحساب نبي حسابي. لا عندك كيلو برتقال. لا لا يا ليلى. لا فاكهة لا اثنين كعبات. اي كيلو برتقال قال له اثنين كعبات. شنو هي؟ لا زوز بوتيخات. لا واحدة. زوز. واحدة غلط. لا تشوفي فيها تفضل. ها عمو. شنو هي هذه؟ قدروا عندي. اللي فلوس ليبية ذي. خاطرني أنا ليبي. انت ايش عمل لك انت ليبي؟ شايف لي فلوس ليبية يرحم والديك. شو عمل لك؟ فلوس اعطيني فلوس. عمو. شو عمل لك انت ليبي؟ اعطيني خليتي فلوس تونسية يرحم والديك. بالله يا اختي سامحنا بالله بالله دقيقة. بالله دقيقة بس امشي خلفني انت يرحم والديك. حرك. طيب. لحظة نمشي للحوش ونجيب لك ونجي. انا حوش خلي اللي بيهم غاد. خلينا نحاسب المرأة شدك. عمو تبي تخلي الحمار ضمان. يا عمو يا عمو. بس تمشي بيهم غاد. تحرك. ماش حاجتي بقى. تحت شاي تحرك يا سيدي. تحرك امشي. بس بيهم ما عادش تجيني هنا. ما عادش حاجتي بفلوس. ما عادش حاجتي. بس بيهمك وبرك. تحرك. تحرك. عمو ما يبيش يروح الحمار. يروح حمارك اللي ما بيش يروح. شنو هي تو؟ شنو هي؟ يا حمارك برا امشي يروح حرك. امشي منا ما حبش يروح روح فيه منا. امشي من هنا. حرك امشي بيه. عمو تقدر تساعدني؟ شبيه ولدي شبيه؟ شفهم؟ ممكن توصلوا البياع الفواكه. يجي. يا معلم دعم لهنا يلا وصل البوس يا برا هز بيهم طب تلفون تاع الساعة هز بيهم شنو يا معلم هذه ما راسي شوية تو خليني هذا هذا هز بيهم قبل الراجل استغفر الله كيف انت شبيك هربوك انت شبيك قام بيهم امشي هز بيهم خلاص شبيك انت شبيك خطر هذا الكاميرا الخفية. الكاميرا الخفية على 218. سامحنا.